يقول رجم الهوى اللي لعن كوثر جماهيره، عز الله انه ما يستاهل تعب ساقي، تعبتها في مراقيه ومشاويره، ذي جرتي نازل وذي جرتي راقي، لبيه يا ساره ولبيه يا منيرة، في مهبل الناس مدري ويش انا لاقي، جن المدينة على غفلة من الديرة، وتورطا بالرومانسيه والاشواقي، ما يكتبن ساميهن طباشيره، بيعلمنك عن الموضة والاذواقي، وجيهن طالعات من الكوافيره، من خلط الالوان كانها سبحه عراقي، ما فيه داعي اجاملهن بتكشيره، واقول مشتاق لو ماني بمشتاقي، ما هم كفو الغلا والحزن والغيرة، ودموعي وشعري الموزونه واوراقي، كرت احمر وباب طيارة وتسفيره، في قلعه الوادرين وبلفه طقاقي، لو منصفتني سنين العمر الاخيرة، ما طبقت عيني احداقي على احداقي، قفلت سيره علاقات وبدت سيره، اللي عليها الكلام وهقوه الهاقي، يبرك ضيوف الهوى واغلاء مساييره، ريحان تقطف اللهفه من اعماقي، ما هيب من قوم ابو دقه تسكيره، من قوم لا حاسبت ما تاخذ الباقي، لها على الزين تهليله وتكبيره، انعم من الورده اللي فول الساقي، ما هي بميره من اللي بعد الاميرة، ذات الحسب والنسب والمستوى الراقي، من اغنياء الرياض ومن هواميره، شركات ابوها بضايعها فالاسواقي، يميلها الغصن وتغني عصافيره، والامر ينقاد لرضاها وينساقي، البدي والهيكل اللي ما تبي غيرها، اسطب وستبنتين وغير علاقي، ما زين اخلاقي الطب بعقاقيره، لولا عقاقيرها ما زانت اخلاقي، من قبلها الحظ من جفرة الدحديره، لين اوعزت للزمان وحرر وثاقي، واعترضت عن قوم ابو دقه وتسكيره، باللي حاسبك ما تاخذ الباقي.